مني كملات المسمن في التقطاع. كما كيبان لكم كيجي زوين وكيجي مورق وطايب، كيجي صراحة رائع ما شاء الله. الرفيسه جات زوينة، الله يعطيها صحيحتها والله يحفظها لينا يا ربي. هنا هاد المسمن حضراته في الليل، وهنا اليوم الصباح مني وجدات المسمن. وهذا غادي دابا توجد معاكم تشرميله ديال الدجاج وطريقه ديال البلول ديال الرفيسه. هنايا كتشرمل في الدجاج، دارت سكينجبير والبزار والخرقوم عرق والمساخن، ودارت السمن، ودارت واحد شوية ديال الماء باش خلطات هذيك العطريه، وكتدخل هذيك التشرميله مزيان في الدجاج. وبالمناسبة هاد التشرميله راه دارتها بالليل باش كيجي زوين وكيجي بنين. هنا غادي تشارك معكم المقادير ديال الرفيسه. هنا راه عندها الحلبة وعندها المساخن، هم كتشوفوا.